Dear Facebook friends، bon، مش نحكي عليكم الكل bien sûr، قاعد نحكي كان على الجماعة المنبوزين من ال spam اللي نعمل فيه ب les vidéos وب les liens، بال notifications اللي قاعد نهبط فيهم. باهي، dear جماعة هذوكم ال groupe هذاك من les friends نتاعي، من les friends نتاعي، اذا كانكم مقلقين برشا من notifications، ماكمش فاهمين هذيك حكاية normale وحكاية ما عنديش حل بخلافها هي، اذا كانكم منرفزين تنجموا facilement clique على unfollow، خاطر تو نحكي لكم بعد شوي. استنى، clique على unfollow اذا كان ما تحبش تجيك notification. اذا كنت نرفزت برشا من الفيديو اللي باش نحكيه، في الكلام باش نحكيه انا تو، الفيديو هذايا، وحسيت روحك visé هكايا، c'est sûr راك visé. ساعة انا ما نحشم من حد نقول له في وجهه، عندي عبد عندي نقول حاجة نقول له في وجهه. donc حبيتش نعمل statut قلت هبط فيديو خير، خاطر ها انتم مغرومين برشا انتم منرفزين plutôt برشا من ال notifications، هذيكم des notifications اخرين. اما تلقاو Facebook friends normal، تحلوا الفيديو تشوفوا شنو هي الحكايه. donc اذا كانك منرفز على الاخر من الفازة هذيك ومن الفيديو هذيا وكيفاش انا قاعد نتكلم على حاجة كيما هكايا، facilement، ضربت clavier، facilement لازم تفسخني من liste d'amis نتاعك. ما عندي حتى مشكلة معاها الفازه، مش ينقص فيها حتى شيء، مش يزيد فيها حتى شيء، خاطر انت normalement اذا كنت بعث لي déjà demande d'amis وعرفني في النهار نهبط اكثر من deux vidéos، deux vidéos minimum في النهار على اليوتيوب نتاعي، تعرفني اللي باش نهبطهم في des groupes، باش نهبطهم في ال profil، و bien sûr يجيك notification. معناها انت تبعث لي demande d'amis وماكش قابل l'idée اللي انا نهبط notifications برشا كل يوم، c'est pas logique منك انت مش مني انا. ما تنجمش تقول لي اللي انا قاعد نعمل فيه غلط، خاطر what do you expect me to do؟ what do you expect me to do؟ معناها في بالكم مش نهبط فيديو انا؟ اما نزح مازلت يوتيوبر صغير زح، معناش نهبط فيديو نقعد هكا، c'est bon، هكا uploadيت vidéo، c'est bon c'est bon، هاي نقعد نستنى في العباد باش تفرج فيديو، باش يلقاوها par hasard، باش يوحيو العباد اللي فما فيديو، باش يوحيو زعما خلينا نعمل طلع est-ce que فما يوتيوبر تونسي par hasard اسمه par hasard مستر سايروس هبط فيديو par hasard توا، يمشيو يحلوا يوتيوب يلوجوا يكتبوا مستر سايروس كذا كذا. Dude، like même pas عندي 5000 abonnés راني، معناها you don't expect me باش نpartager في des groupes وفي des pages؟ What the fuck؟ What the fuck؟ اذا كان قلقك برشا spam فسخني، ما عادش ما يقلقنيش راهو، ما عندي حتى مشكلة راه. فما برشا غيرك باعثين des demandes d'amis وما نجمش نقبلهم خاطر عندي في ال 4900 amis. Normal، بنقص بلاصة منك انت نجم نaccepter برشا عباد اخرين. انا ما يقلقنيش. كان انت متقلق من غير ما تهبط عليا même وتمنيك على حكاية كيما هكا، خاطر انا نحسها حاجة كيما هكا، معناها انا نحرق في حسابي ونحرق في روحي ونقعد نخدم باش العباد، باش انا من نتفرهد شوية ومن فرهد ارفع عباد معايا، حتى كان 50 رقبة قاعد نتفرجوا في let's play ما يهمنيش، باش انا potentiellement يوليو نهار اخر 52 53، ما يهمنيش في قداش vues، اما نحب نخلط زاد ال produit اللي قاعد نعمل فيه للعباد، مش انا نصنع حاجة ونخبيها في خزانه ونستنى في العباد شبيهم ما شرقوش بها، شبيهم ما راوهاش، شبيهم وينهم العباد، وينهم ال views، وينهم اللي قاعدين يتفرجوا، وينهم اللي باش يتغرموا بالشيء هذا. Are you serious؟ Are you serious right now؟ ما تجيش انا ما عندي حتى مشكلة. واسمعني، اذا كانك انت مثلا العبد اللي قاعد تفرج الفيديو هذايا صاحب باللغة العربية مولا une page ولا un groupe وفديت من ال spam نتاعي، bloquيني، اللي ما عندي حتى مشكلة راه. bloquيني déjà من des groupes وما عندي حتى مشكلة معاهم. فما مرة كي كانوا من groupe تاع اسمه تونيزيا Never Stop Gaming الان، خاطر Never Stop Gaming 2 مازلت تو نpartager فيه، خاطر ال admin جا كلامني قال لي ما عندي حتى مشكلة مع ال partage. فما des groupes جاو قالوا لي partager عنا احنا جمله، يعطيهم الصحه، يعرفوا رواحهم، مثلا كيما Geeks of Tunisia، يعطيهم الصحه، قالوا لي هما اجا partager عنا. وفما des groupes اللي انا وحدي ما عادش نpartager فيهم، خاطر فما شكون par exemple يجي يلمح لي اللي ما يحبليش نpartager برشا، ما يحبليش نspammer برشا في ال groupe نتاعو. Par exemple تي جي تي في، تي جي تي في ما عادش نpartager فيها حتى شيء، خاطر انا كل ما جيش partager جلاديو par exemple يجي يلمح لي اللي انا مرة في post marquاني، مرة قال لي في الاخر directement معناها، وقبل قداش مرة ونعاود انا نرجع معناها نتلحس ونpartager في الفيديو نتاعي في تي جي تي في par exemple. هذه ما عادش نعملها فاز، ما عندي حتى قلق، تي جي تي في في راسي وعينيا، اما ما عادش partager خدمتي غاديك، انا ما عندي حتى مشكله. اما مش كي نpartager لا يزي معناها ما تفسخنيش وما تbloquينيش وما تعمليش unfriend وما تعمليش unfollow وكل، معناها تقعد ترى فيهم notifications وتقعد تتشكى من فوق. I constantly get that. عندي فوق من عام تو من اللي هبطت بديت في الشيء مستر سيريوس، I constantly get like في النهار فما زوز ثلاثة من الناس يقولوا هذه فاز هذاك. و bien sûr علاش جبت على ال sujet هذا تو؟ خاطر تو عاد صيف، العباد الكل صيفت، donc العباد يوليو اكثر على الفيسبوك، يوليو اكثر على les pages فيسبوك، les groupes فيسبوك الكل، donc يحسوا اكثر بك spam خاطر ولاو constamment sur فيسبوك. Donc في بلاصتك زوز ثلاثة من الناس كل يوم يقولوا لي برشا spam، نحل تاع spam، نحل تاع notifications، نلقى كان liste تاع مستر سيريوس، عرفت؟ Yeah، it gets on my nerves ساعات راه، à la longue كي تقعد عام كامل تركب بشوية بشويه، it gets on my nerve. عندي حتى انا limite راه. Donc كما قلت، donc في بلاصة زوز من الناس يوليو يجوني 10 من الناس. So, if you don't like stuff that I do, stuff that I make for YouTube, if you don't like stuff that I do في فيسبوك، لا تصاور اللي نصورهم بيديا، لا les posts، les mèmes اللي نعملهم، لا الغناء اللي نبارتاجي فيه، لا ما نعرفش انا اي حاجة قاعد نبوستي فيها اللي tu considères être spam. It's a fucking social network, for fuck's sake. It's a social network. معناها انا normalement je vais agir في ال social network كيما j'agis en société. انا حسبني قاعد في قهوة وانا مع اصحابي مثلا نهار كامل في قهوه، bien sûr شو نقول له؟ سمعتش بالغناء نتاع كذا كذا، تفرجتي في فيلم تاع كذا كذا، اجا وريك حاجة صورتها، وريني حاجة صورتها انت، ويا انا هبطت فيديو، اجي تفرج فيها ولا اجي اشوفها ولا اعمل طله ولا هاي juste سلام راني هبطت فيديو. خاطر انا j'oblige personne à regarder، اما كيف كيف j'oblige personne à aimer ce que je fais. Donc اذا كان قلقتك انا، de un، علاش تبعث لي في demande d'amis؟ تنجم تفسخ روحك facilement معناها في اخر الفيديو هذا، ولا حتى تو قص برا فسخ روحك من الفيسبوك اذا كانك منبوز معناها. و de deux، facilement تنجم تعمل unfollow اذا كان معناها ما يقلقكش. اما برشا spam، what؟ كيف تحبوني نخلط ال produit اللي قاعد نعمله؟ كيفاه؟ ما فهم والله لاني فاهمه. What do you expect from me؟ باش نخدم ونطيش في اليوتيوب هكا؟ هاو مانيش يوتيوبر كبير، انا عندي ما نعرفش انا 20 ولا 30 الف abonnés، باش كي نخدم خدمة المهم نبوستيها، c'est bon، العباد باش تراها والعباد باش بارتاجي. حتى حد ما يبارتاجي. فما طه في اسمه، فما طه حصيلو تيك تاف تيك تاف تيك تاف تيك تاف، ديما يبارتاجي في الفيديو نتاعي. Bon، في les خاطر يتبع فيهم، كل ما يتفرج فيديو يبارتاجيها. فما كعبتين وكعبه ساعات كعبتين وكعبه، يعني لا كعبتين وكعبه، وما نمت على حتى حد. نعرف اللي مش بالضرورة باش تفرج فيديو يبارتاجيها وكل، خاطر برشا عباد اللي يقول باش فيك تسبامي في فيديو تاع مستر سايروس. صارت قبل. Donc so what do you expect me to do؟ معناها فهمتش كيفاش تحبوني نعمل؟ معناها ما عادش بوستي، ما عادش بوستي. I don't get it, I don't get it. Anyway، donc اللي عنده مشكلة معايا ينجم يفسخني من فيسبوك tout facilement، tout bonnement، يفسخني من يوتيوب، من فيسبوك، كيما يحب هو، حاسيلو ما يقلقش روحه. اما انا خويا ما عادش نحمل نرى des mèmes وحاجات كيما هكا، انا ما عادش نحمل. انتم قلقكم spam، زعما انا ما تقلقتش من ال spam نتاعكم؟ انت كان انت مرة بركة حكيت لي عليها الحكاية هذيك، افهم اللي عندي 5000 abonnés وعندي 5000 amis بخلاف les followers وبخلاف ال 4000 j'aime على page. شوف انت قداش مرة في النهار يجيو يكلموني على الحكاية كيما هكا. وافهم انت العباد اللي normalement amis معايا، normalement amis معايا وعلى و subscribed وعلى ال page حاطين j'aime، ما يكلمونيش. معناها الاخرين تاع les groupes يكلموني. Par exemple groupe فيه جيت نتاع جيت فيه يقولوا احنا 20000 واحد، لكن 4000 اللي يعرفوني من 20000 هذوك ما يتكلموش. اما فما مازالوا قداش؟ 16000 واحد اخرين باش ينجموا يوليو. I can't deal with this. كان عندك مشكلة معايا، que ce soit ami، que ce soit واحد admin في groupe، que ce soit admin في page ولا في اي حاجه، وتراني قاعد نبارتاجي برشا ونرفزتك، فسخني، c'est bon، ça va, ça va. Sur ce.